السلام عليكم الشباب كي دايرين مزيان نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. Aujourd'hui on va voir les types de commandes. هنا خصنا نحاولوا نفرقوا بين les types de commandes de freinage et les types de freinage. Les types de freinage هما اللي قلنا كاين frein à disque و frein à tambour. هنا les types de commandes de freinage يعني هنا كيفاش الفريناج تيكوموندي لينا في les organes de freinage. هنا كنشوفوا الميكانيك les commandes mécaniques, la force de freinage est transmise au moyen de tirants ou de câbles flexibles. Ceci pour le système de stationnement. Le système de mécanique تيكون لنا هاد الكوموند ميكانيك تيكون لنا في الفران امان اللي هو فران دو ستاسيونمون. ملي كنبيو الطوموبيل نستوبيوها توتالمون، ملي كنبيو نحولوها ليطا دي موبيليزاسيون. لا فورس دو فريناج يعني ديك القوه ديال الفريناج كتحول لينا بلي كابل فليكسيبل، يعني بواحد لي كابل بحال دوك الكابل الفران ديال البيكالا، يعني هما بحال هذاك الشكل هو من طبيعه الحال تيكونوا السيكسيون تاعهم مختلفه ولا ماتيغ تاعهم مختلفه، تيكونوا قاصحين اكثر من تاع لا بيسيكليت. وقال لنا هنا سوسي بوغ لو سيستيم دو ستاسيونمون، يعني ما تيخدموا لنا غير في الفران امان فقط. هذه القضيه ديال لي كوموند ميكانيك. بالنسبه للكوموند هيدروليك، la force de freinage est transmise au moyen d'un liquide sous pression. كما قلنا الهيدروليك راه هو واحد لا فورس اللي كنستافدو حنا من الزيت، من الخاصيه تاع الزيت، خاصيه فيزيائيه، واحد كاركتيرستيك فيزيك في الويل هو انه انكومبريمابل، يعني غير قابل للضغط، ما تيتكومبريماش لينا بعكس الهواء. كما قلنا عندنا شي بالونه وضغطنا عليها راه كتكومبريما لينا، ولكن الا كانت حاجه فيها الزيت، مثلا درنا واحد السرنقه درنا فيها واحد السرنق ودرنا فيها الزيت، ان شاء الله غادي نشوفوا هذاك الشيء اون فيديو. هنا هذيك الزيت هي كنحولوا هذيك الانرجي ديالها كنستافدوا منها سوبريسيون، يعني تحت واحد الضغط تيكون عالي شي شويه باش نحولوا ديك لا فورس من البيدال دو فران، كنحولوها اللي هي كتكون عندها انرجي تاع ميكانيك، كنحولوها لي زورغان دو فريناج اللي قلنا هما المتر سيلندر، هما متر سيلندر سيلندر ريسيبتور، ماشي متر سيلندر، هما سيلندر ريسيبتور و لي زيدريي. لي زيدريي قلنا اون افون و سيلندر ريسيبتور تيكونوا اون اريير. هاد القضيه قلنا وعاودنا قلنا تنحاول ما امكن باش ترسخ لينا في الاذهان ديالنا. عندنا واحد تيب دو كوموند اخر اللي هو بنوماتيك. هاد تيب بنوماتيك تيكون لنا في لي كاميون وفي لي بيس، يعني في الحديد اللي هو كبير، في لي فييكول الكبار هما فين تيكون بنوماتيك. بنوماتيك هذه حيت ما عندناش حنا في الفييكول في لوطوموبيل، داكشي علاش ما غاديش نهضروا عليه اون ديتاي، ولكن غادي نحاول ان شاء الله نوريكم واحد شويه تصويره، واحد التصويره ديالو ديال الشيما كيفاش تيكون، ونحاولوا نهضروا عليه شي شويه كيفاش تيخدم، ولكن ما غاديش نديطايو فيه. حنا غادي نديطايو شويه في الفران هيدروليك، وغادي نشوفوا الفران ميكانيك اللي هو باين هذاك، حيت غادي نشوفوا ان شاء الله ملي نوصلوا للفريناج ديال ستاسيونمون. وكاين واحد الفريناج هنا ما كتبي ما عندناش هنا في الكور، ولكن غادي نهضروا لكم عليه حيت هو نوفو تكنولوجي، هو كوموند الكتريك. كوموند الكتريك تيكون لينا في الفران امان. دابا لي نوفو في اوتوموبيل عندنا واحد فران امان تيكون الكتريك، تكون عندنا واحد البوطونه اما كنطلعوها، كيكون عندنا واحد البوطون اما كان تنبوسيوه، يعني كنوركو عليه لتحت، ولا كنطلعوه تنونلوفيوه وتيعطينا تيدور واحد الموتور الكتريك. هذاك الموتور الكتريك هو اللي كيدور لنا دوك لي بيستون كيخرجوا لنا ديال الفران. يعني هنا تيكون ديسك دو فران اريير، ما تيكونش ناي طامبور، تيكونوا ديسك دو فران. غادي نشوفوا ان شاء الله الفونكسيونمون ديال هذا الفران الكتريك، ولكن ما نشوفوه حتى الاخر تاع الدرس حيت هو اصلا ما عندناش حنا في البروغرام. هذه نزيدوه، نحاول ان شاء الله الا بقى لنا وقت، اولا ما بقاش لنا كاع الوقت، انا غادي نلوحو لكم ان شاء الله فيديو ديالو في الجروب، وغادي نحاولوا نتعرفوا عليه كيفاش تيخدم، حيت هو راه دابا متوفر بكثره، ماشي شي حاجه اللي هي غاغ في لوطوموبيل، يعني موجود هذا الفران الكتريك خصوصا في لي هوت كام. بالنسبه للسيستيم دو فريناج هيدروليك، لو سيستيم دو فريناج هيدروليك اكسبلوات لا بريسيون دان ليكيد بور ترانسميتر لا فورس دو فريناج دو لا بيدال. هنا قالوا لنا السيستيم دو فريناج هيدروليك هو كيستغل لينا هذيك لا بريسيون ديال الزيت دان ليكيد يعني تعني سائل، باش نحولو باش بور ترانسميتر لا فورس دو فريناج دو لا بيدال، باش نحولو ديك القوه ديال الفريناج اللي جايه عندنا من لا بيدال.
pédale de commande, freinage de la pédale de commande aux organes de freinage situés au niveau des roues. هاد les organes de freinage فيما سمينا les organes de freinage راه كيعنيو لينا بهم الديسك ليتريي و لي سيلندر ريسيبتور. ليتريي قلنا تيكون في الفران ا ديسك اللي هو تيكون اون افون، وقلنا الطامبور راه تيكون اون اريير. Principe de fonctionnement: une pompe commandée par la pédale de frein est reliée au réservoir d'alimentation de liquide transmettre la pression atteinte à 4 actionneurs hydrauliques. هادشي اللي نحاول نشوفه اون فيديو باش نفهموه اكثر. قلنا هاد البرانسيب دو فونكسيونمون كيفاش يخدم لينا السيركوي هيدروليك. تيكون لينا واحد لا بريسيون اللي كتحول لينا بواحد الوسيط، واحد لا بومب. هذيك لا بومب هي اللي كتعطينا لا بريسيون، هي كترد لنا السيركوي دو فريناج اون سو بريسيون. ديما لا بومب راه الفونكسيونمون تاع بومب كيما بتكون، سوا بومب كاربيرون سوا بومب دويل سوا فيما سميتو بومب، يعني كتاسبيري وكتروفولي، يعني كتاسبيري. بحال دابا لا بومب هنايا عندنا في السيركوي راه هي ميتال سيلندر. ميتال سيلندر كيجو ان رول دو بومب. لا بومب يعني اش كيدير؟ كياسبيري لنا الويل وليكيد دو فران من الريزرفوار دو فران وكيغوفوليها لينا، كيلوحها لينا بواحد لا بريسيون في لي كاناليزاسيون باش يحول لنا لي سيلندر ريسيبتور ولي تريي هنا، وكيتحول لنا السيركوي ديال الفريناج في واحد ليطا ديال السوبريسيون. يعني تيولي تحت، يعني فيما سمعوا سوبريسيون يعني هذاك السيركوي راه فيه واحد لا بريسيون تاع الزيت. à 4 actionneurs hydrauliques montés sur les freins dont l'action sur la plaquette de freinage assurée le freinage du véhicule. نفس هذه الفكرة اللي كنا دابا كملوا هنا. La pompe est commandée dans la plupart des cas à l'aide d'un appareil multiplicateur de l'effort اللي هي سيرفو فران. قلنا هاد لا بومب هادي كتكون كوموندي لينا بواحد السيرفو فران. هاد السيرفو فران قلنا الدور ديالو وعلاش داروه على قبل لاسيستونس باش تيعاوننا وتي امبليفي لينا ديك ليفور اللي جايه من الكونديكتور. يعني قلنا تي امبليفي يعني كيضاعف لينا ليفور. هاد المصطلحات حاولوا تعقلوا عليهم باش تستعملوهم في لي مومون ديال ليكزامان ولا في حياتكم ان شاء الله في الدومين. ان شاء الله ملي تمشيو للدومين دو ميكانيك اوتوموبيل بالنسبه ان شاء الله اللي كمل. هاد السيرفو فران كيدير لنا واحد الدور تاع لاسيستونس. منين نوصلوا هاد السيرفو فران غادي ان شاء الله نشوفوه علاش دار، حيت غادي نهضروا على شاك كومبوزون على بوحدو. نشوفوا السيرفو فران علاش دار وامتى دار وكيفاش ان شاء الله تخدموا، شنو هما لي تيب ديالو. Dans nombreuses applications, on adopte en tour un réducteur de pression à l'arrière-train qui module. هنايا باش من شي حوايج باش ما نفوتهم ليكمش. قلنا هنا بيدوزو لينا واحد الريدكتور. هاد الريدكتور راه كاينين الاسماء هي كيتشونجاو. بحال دابا عندنا الريدكتور دو بريسيون على l'arrière، يعني هو كيقصدو به الكوريكتور دو فران. يعني كوريكتور دو فران قلنا تيحاول تيلعب لنا على ليكيليبراج اللي تيكون ما بين لي غو اريير بجوج، ما بين اريير دغوا يا اريير غوش، باش يحاول يكومبونسي اكيليبري لينا ما بين فريناج افون و فريناج اريير باش نبقاو نخلو الطوموبيله قلنا في واحد ليطا مقاده. قلنا هنا الاريير تران كي موديل لاكسيون دو فريناج اريير en fonction de la pression de freinage et de la charge qui pèse sur les souliers arrière. هادشي اللي كاين في هاد الكوريكتور دو فران. بالنسبه للشيما ادوبت لو سيركوي هيدروليك اي توجور دو تيب ديدوبلي. قال لك اودي هاد الشيما هادي ديال الفريناج ديال الهيدروليك، الشيما هيدروليك قال لك ديما كتكون عندنا مدوبله، يعني كل سيركوي تيكون عندنا دو سيركوي بوغ دي ريزون دو سيكوريتي، تيكون عندنا من اجل السلامه ديالنا. هادشي راه شناه في واحد الفيديو اللي قبل دابا فاش دوينا على ان ليجيسلاسيون فرونسيز في 1977 فرضات على ان اي طوموبيل غادي تخرج لنا في بالطمونطه تخرج لنا للمارشي خصها توفر على واحد السيستيم دو فريناج اللي هو فيه جوج ديال لي سيركوي انديبوندون على بعضياتهم، يعني واحد جوج تاع لي سيركوي مستقلين على بعضياتهم، يا اما قلنا تيكون اون اش او لا تيكونوا اون اكس. هنا غادي نشوفوا راه غادي يشرحوا لنا نيت هنايا et comprend deux circuits indépendants pour le train avant et le train arrière. بالنسبه لهاد السيركوي هذا اللي قلنا هو اون اش، يعني تيكون عندنا تران افون بوحدو اللي هما لي غو افون دغوا اي افون غوش بوحدهم، اي لاغيير دو تران و لاريير بوحدهم، يعني اللي هما اريير دغوا اي اريير غوش.
لي فاريون دو سو شيما دو باز سون ديسويفون. يعني هاد الشيما هادو كاملين تيكونوا هيدروليك. راه عندنا 4 هما اللي كاينين هما 4 راه ما تيكونوش كاملين، هما جوج اللي تيكونوا كيكون اون اكس و اون اش، او لا كيتسمى قلنا اون باراليل اللي معقول على اسماء مختلفه باش الا لقيتو في شي اكزامان اسماء مختلفين ما تلفوش. عندنا اما كيتسمى اون اش او لا كيتسمى اون باراليل. وهاد اون اكس كيتسمى اون اكس وكيتسمى ايضا كروازي كما غادي نشوفوا هنا سماوه، وغادي نشوفوا ايضا كيتسمى دياغونال. هادو كلهم اسماء راه كيعنوا لو ميم، يعني كاملهم كيعنوا نفس المعنى. هنا قلنا الشيما دو دوبلي انتيغري il se compose d'un circuit unique auquel s'ajoute un circuit indépendant uniquement pour des freins avant اللي هما الشيما اون اش. الشيما اون اش راه دوينا عليها، قلنا راه هي تيكونوا فيها لي غو افون معزولين على لي غو اريير. شيما كروازي دو سيركوي دو كوموند à l'avant à l'arrière du côté opposé، يعني تيكون القدام واللور لي كوتي اوبوزي، يعني واحد جوج ديال الجوايه مختلفين. يعني اما تيكون لنا افون دروا مع اريير غوش او لا افون غوش مع اريير دروا سولون ان شيما اون اكس، يعني كيكون في هذيك لا فورم ديال اون اكس، يعني تيكونوا بنفس هاد الرسم هذا ديال اكس، هذا نعتبروها رسم وهو راه هكا كيكون. وداكشي تيتسمى كروازينيت يعني مكروازي او لا اون اكس او لا كيتسمى لي دياغونال، يعني نفس الشيماتيزاسيون. على حسب الشيماتيزاسيون منو جاو هاد المسميات هادو. شيما دي دوبلي انتيغري il existe deux circuits complets indépendants l'un de l'autre. دي دوبلي كيتسمى ايضا اون ال وكيتسمى دي دوبلي. هاد السيركوي هذا قديم وما كاينش تقريبا كاع دابا في لي فييكول نهائيا. هو واحد السيستيم تقدروا تلقاوه في الكاميوات، في لي كاميون تقدروا تلقاوه في لي كاميون اللي هما حيت اغلبيه لي كاميون تيكونوا تيخدموا فريناج بنوماتيك، وكاين فيهم شي وحدين تيخدموا فريناج هيدروليك. بالنسبه الى لقيتي فريناج هيدروليك كاين كتلقى جوج ديال لي زيتريي في كل غو كاينين دو زيتريي دو فران. هذا السيركوي هذا دي دوبلي انتيغري، يعني تيكون لنا سيركوي فيه اللي قدام مع اللور، يعني افون دروا افون غوش و اريير دروا و اريير غوش، وسيركوي اخر حتى هو فيه افون دروا افون غوش اريير دروا اريير غوش. يعني تيكون دو سيركوي، كل سيركوي فيهم شاد الرويد بربعه لي 4 غو الا فوا كل سيركوي فيهم. داكشي علاش كيتسمى هو دي دوبلي. هذا هو كيتسمى ايضا اون ال. وعندنا الشيما اون دوبل تريونغل راه كتعني هي مثلث. وهذا الشيما الاسم تاعو راه تفهموه comprend deux circuits dont chaque concerne 3 seul roue. يعني هذا تيكون لنا في لي فييكول اللي فيهم 3 تاع الرويد. comprend deux circuits dont chaque concerne 3 seul roue habituellement 2 à l'avant et 1 à l'arrière. يعني تيكون لنا في الطوموبيلات قلنا اللي فيهم 3 تاع الرويد. من طبيعة الحال الطوموبيلات راه ما تيسيركوليوش هنا في لاغوت ديالنا اليوميه. بالنسبه لهنايا كنشوفوا نهضروا على الفريناج هيدروليك ونهضروا على برانسيب هيدروليك منين جا. هنا عندنا واحد لا سورانك عمرناها بالليكيد دو فران، يعني كي رومبلي بالليكيد دو فران. وهاد الليكيد دو فران قلنا كتكون فيه واحد الخاصيه اللي هو انكومبريسابل، يعني غير قابل للضغط. وهنا كما تنشوفوا هنا راه السيد اللي لا بيرسون اللي داير لينا ليكسبيريونس السيد اللي داير لنا التجربه هادي هو كيضغط هنايا القوه ديالو، ولكن ما تيقدرش ينزل لنا التيج ديال السورانك. هنا كما تنشوفوا هنا في الفيديو هو تيورك مي اون فا تيطونتي ولكن بدون جدوى، بعكس ان كما قلنا الهواء راه تيتكومبريما كما شتي هنا فاش ورك على هذيك البالونه راه تكومبريمات. هنايا غادي نشوفوا واحد دو سورانك اللي هما متصلين مع بعضياتهم. كل سورانك فاش كيضغط بواحد الجهه كتطلع الجهه الاخرى، يعني هذه هي لا لوا باسكال. يعني قال لنا باسكال اذا كانوا واحد جوج تاع الاجسام بحال هكا ديال لي سيلندر ومتصلين مع بعضياتهم، يعني ما كاينش هذاك الليكيد ما كاينش منين يخرج، راه الا ضغطنا بواحد القوه الا كانوا هما قد نفس القوه باش كنضغطونا كتطلع لهيه. اذا كان واحد مختلف على الاخر في السيكسيون ديالو، يعني في الديامتر في
القطر ديالو في الديامتر ديالو راه تامبليفيا هذيك لا فورس. هذا هو لا لوا البرانسيپ ديال لا لوا باسكال. هاد التجربة كيفاش غادي نستافدو منها في الدومين ديال الأوطوموبيل. هاد التجربة هاد نفس القانون اش كيقولك يعني إلا كانوا عندنا 4 تاع الأجسام ولا بزاف الأجسام، غير هما خصو يكون ما كاينش هداك الزيت ملي تيخرج يعني تيكون مغلق عليهم. دابا نكتب لكم أنا إن شاء الله غادي نصيفط لكم التصويرة ديال لا لوا هكا مكتوب كوم يلفو يعني كيما قالوا باسكال. يعني هنايا عوض كان خاصنا نورمالي عندنا 4 تاع لي سيلندر، راه خاصنا سيلندر واحد اللي غادي نوركو عليه. مثلا حنا محتاجين في كل سيلندر خاصنا مثلا 100 نيوتن، يعني خاصنا سيلندر كبير نوركو عليه بواحد الجهد ديال 400 نيوتن باش يطلع لنا دوك لي سيلندر بربعه. ولكن على حسابات لا لوا باسكال الا مونتيناهم بهذه الطريقه هذه راه ان سو سيلندر يعني غير سيلندر واحد الا وركنا اي سورانغ واحد مثلا الا وركنا عليها بهذيك بجهد ديال 100 نيوتن غتفرقنا على 4 وبكل واحد فيهم غتوصلوا 100 نيوتن. دونك ما غاديش نحتاج 400 نيوتن 100 نيوتن، وانما هذيك 100 نيوتن نيت غادي تبارطاجا عليهم بربعه. هذه هي لا لوا باسكال وهي اللي غادي نشوفوا هنا ان شاء الله في هذه الاكسبيريونس وفي هذه التجربه هذه. هنا هو غادي يورك بان سول سورانغ وغادي تطلع 4 تاع لي سورانغ بنفس لا فورس تقريبا بالضبط. حنايا غادي نشوفوا الفيديو واخا ما واضح شويه راه قديم. غادي نشوفوا كيفاش هاد لابليكاسيون هاد لا لوا هادي نقدروا نستافدوا منها في الدومين اوتوموبيل. هنا كنشوفوا ان سول سيلندر كنوركو عليه بهذيك لا بيستون، وهذيك لا فورس كتبارطاجها لينا على 4 كتقص تديفيزا لينا على 4 سيلندر بنفس لا فورس. يعني غادي نفترضوا مثلا هذوك جوج لي سيلندر قدام هما ديال لي تريي، ونفترضوا دوك جوج لي اللور اللي هما ديال السيلندر ريسيبتور. كما تنشوفوا هنا فاش كيضغطنا الكونديكتور لا بيدال راه كيطلعوا لينا في لي 4 سيلندر، وفاش كيرجع تيغولاشي لا بيدال ترجعوا لينا في لي 4 سيلندر. هذا راه نفس هو نيت لو ميم برانسيپ باش خدامين في الاوتوموبيل. يعني تنستافدوا من هذيك لا لوا باسكال كنستغلوها في لو دومين اوتوموبيل. بالنسبه لهنايا كنشوفوا الفريناج اللي قلنا تيكون اكوموند بنوماتيك. هذا فريناج تيكون قلنا بزاف لي بيس وتيكون لينا ايضا في لي كاميون لي غرون كاميون تاعهم. عندنا هنايا كنشوفوا كتكون واحد الفانتوز اللي هي كتكون فيها واحد دي شومبر دير، تيكون فيها واحد تيج تيجيو لها واحد جوج ديال دي فليكسيبل اللي كيجيبوا لنا البرد دوك لي دو شومبر. تيكون واحد تيج هنا تي اكسيون لينا مع الميكانيزم اللي كيتحكم لنا في لي سيغمون، ولكن ماشي بحال الطريقه باش نخدموا في الطوموبيل. لوطوموبيل تيكون عندنا لي سيغمون تيكون وسط منه دو سيغمون تيكون وسط منهم واحد سيلندر ريسيبتور اللي كيكون تيدفعهم. هنايا غادي نشوفوا كاينه واحد الطريقه اخرى هي السيركوي ديال هاد لي كاميون. عندهم واحد السيركوي ديال بنوماتيك ماشي كومبليكي، وانما يعني تعتمد على البنوماتيك بزاف. كاين ديجا واحد الكومبريسور كبير اللي كيعطينا البرد، وتيكون عندنا بزاف تاع الكتروفان، وتيكونوا كيز الكتروفان تيكونوا جيري بار كالكيلاتور، يعني كيكونوا تيجيريهم الكالكيلاتور تيكونوا مجيرين الكترونيكمون. والبنوماتيك في لي كاميون ولي بيس تنخدموا به بزاف، تنخدموا به حتى في السسبونسيون، خصوصا في لي بيس الكيران دوك الحافلات الكبرى تيخدموا بزاف بهاد السسبونسيون بنوماتيك. وحتى في الفيكول عندنا السسبونسيون بنوماتيك توصلوا في سسبونسيون الموديول ديال السسبونسيون غتلقاو سسبونسيون بنوماتيك تقريبا نفس البروغرام باش تيخدموا نفس البرانسيپ. هنا غادي نشوفوا تيعطونا اسماء هنا تاع كل حاجه. هنا كاين داك الميكانيزم اللي هو بيخدم بالفران، وكاين هذاك التيج اللي تيكون ما بين ديك الفانتوز وما بين الميكانيزم ديال الفريناج. هنا نشوفوا الفونكسيونمون ديالو. هنايا كنشوفوه محدو تيتمارشا تيجرني هذاك
هنا كنشوفوه محدو كيتمارش هداك التيج كيجري لنا ميكانيزم تي اكسيوني لينا. هنا كاين واحد اوتر تيج اللي كيكون فيها هاد لا بيس اللي على لا فورم دو اس، وهاد لا بيس هي كتكون عندها كونتاكت مع لي سيغمون. وحنا قلنا لي سيغمون تيكونوا في شكل عندهم واحد الكارنيتور اللي هو تا هو تيتبدل بوحدو، ماشي بحال الطوموبيل كتبدل السيغمون كومبلي. هنا عندنا ممكن نبدلو غير لي كارنيتور بوحديتو. كنشوفوا هذاك الميكانيزم اللي كيكون اكسيوني بار افونتوز. تنشوفوا هنايا هادو هما لي سيغمون، هما هادو اللي بالصفر اللي بالذهبي. هاد لي بياس اللي بالدوغي هادو راه هما لي سيغمون، واللي بالمارون هادوك هما لي غارنيتور. لي غارنيتور تيكونوا دي بياس كونسومابل اللي كيتبدلوا قلنا. هنا في لي كاميون كيتبدلوا بوحدهم، ولكن في لوطوموبيل كيتبدل سيغمون كومبلي، حيت الثمن هنا لي بري الى غران ديفيرون دو بري entre les pièces de camion et les pièces d'automobile. هنا كنشوفوا ملي كي هذاك الشيء راه الفيديو راه باين، راه ملي كيتاكسيون ديك لا بيس لي اون فورم دو اس راه كتطلع لينا دوك لي سيغمون، كتطلع الفوقانيه وكتهبط التحتانيه، وكاين هنا واحد لي رسور وسط منهم. وانتم غادي تشوفوا في البلاصه اللي في المارو، تشوفوا لا بيس اللي بالمارو راه هي اللي كتكون اون كونتاكت مع الطامبور. منين كيدفع داك التيج تي اكسيوني لينا هذيك لا بي اس اس، كيدفعوا لنا دوك لي سيغمون تي اونكروزيو لينا طامبور. هذه هي الطريقه ديال الخدمه ديالو. كما تلاحظوا راه كاين واحد الفرق ما بين هذا وما بين الطريقه تاع الاوتوموبيل. ما كاينش فرق كبير، هي الفرق اللي كاين في الاوتوموبيل هو كاين سيلندر ريسيبتور اللي تيكون تيخدم لينا بواحد الكوموند هيدروليك. هذا هو الكوموند بنوماتيك. حنا هنا قلنا باش ناخذ عليه واحد الفكره، حيت راه ما كاينش كاع نهائيا كاريمون في لا دومين الاوتوموبيل. عندنا سيسبونسيون بنوماتيك ولكن فريناج كوموند بنوماتيك هذا راه مازال ما كاينش. كاين عندنا قلنا 3 تيب، قلنا 3 تيب اللي هما كوموند ميكانيك، كوموند هيدروليك، وقلنا كاين واحد لا كوموند اللي هو الكتريك. قلنا